صباح الخير أعزائنا متابعينا على قناة كيتشناوي على يوتيوب. أنا سامح هاجر، ولو حضراتكم أول مرة تزوروا القناة يشرفنا جدا لو عملتم اشتراك أو سبسكرايب في القناة وفعلتوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديوهاتنا أول بأول. النهاردة عندنا وصفة مميزة جدا جدا من المطبخ الإيطالي الثري والغني بوصفاته المتميزة والمتنوعة. النهاردة هنعمل طماطم مجففة، ودي من الوصفات العريقة جدا في المطبخ الإيطالي. بدأت تتعمل هنا في مصر، ولكن يعني بتتباع غالي جدا، وده بصراحة يعني مش مستاهلة. هي المفروض ان هي بتجفف عن طريق الشمس، ولكن احنا هنجففها في الفرن بتاع البوتاجاز بتاعنا. بتاخد معانا من 3 ل 4 ساعات في عملية التجفيف، ولكن على نار هادية جدا على أقل درجة حرارة في الفرن. خليكم معايا نتعرف على المكونات ونبتدي وصفتنا فورا. زي ما قلت لحضراتكم مكوناتنا بسيطة جدا النهاردة، ووصفة في منتهى السهولة. احنا عندنا انا جايب 2 كيلو ونص طماطم. الكمية تتوقف على رغبة حضراتكم، بس انا هستعمل كمية كبيرة عشان خاطر اعمل كمية مرة واحدة تفضل عندي فترة. الطماطم اللي انا بستعملها الطماطم المطاولة، وده يعني السيزون بتاعها، فكانت فرصة ان انا اجيب كمية واعملها. الطماطم المدورة ما بتبقاش مناسبة لانها بيبقى فيها سوائل كتير ومفيهاش لحم. دي اللي بيميزها ان هي فيها لحم اكتر من السوائل من جوه. معايا كمان زيت زيتون، ومعايا ملح، ومعايا زعتر اخضر. نقدر نستغنى عنه خالص، نقدر نحط بداله زعتر مجفف، اللي يريحنا او المتاح نقدر نستعمله. لكن العناصر الاساسية في الوصفة طماطم، زيت زيتون، وملح. هنبدأ بسم الله. هنجيب الطماطم بتاعتنا وهنقطعها نصين. زي ما حضراتكم شايفين في لحم كتير والمية قليلة، وده اللي احنا محتاجينه. هقطع كام واحدة واوريكم هنعمل ايه فيهم، وبعدين نكمل وارجع لحضراتكم بعد ما اخلص. كفاية ال3 دول. هجيب معلقة صغيرة وهبتدي احاول اطلع السوائل اللي جوه الطماطم، واخلي اللب بتاعها موجود. حافظ على اللحم قدر الامكان، وفي نفس الوقت احاول اخفف كمية السوائل اللي جوه الطماطم بالمنظر اللطيف ده. اتمنى يكون باين. وهحطها هنا مؤقتا لغاية ما اخلص الكمية كلها. هعمل واحدة تانية قدام حضراتكم. خليني اشتغل هنا كده. بشيل بالمعلقة زي ما حضراتكم شايفين. الباقي ده كله لحم، وده انا محتاجه، وعشان كده انا بقول لحضراتكم النوع ده من الطماطم مناسب جدا للوصفة دي، وهو ده النوع فعلا اللي بيتعمل بيه في ايطاليا، الطماطم المجففة. خلص اخر واحدة وبعدين ارجع لحضراتكم لما اخلص باقي الكمية كلها ونشوف هنعمل فيها ايه تاني. الحمد لله خلصنا كمية الطماطم كلها. زي ما قلت لحضراتكم دول 2 كيلو ونص. ده اللب اللي طلع منهم كمية ما تكملش كوباية او مج يعني. وانا طبعا مش هرميه، انا هستعمله، هعمله صلصة. هبتدي ارص الطماطم بتاعتي جنب بعض. احنا خلاص بنفنش دلوقتي. انا معايا شوية ملح، هبتدي ارش ملح خفيف كده على الطماطم، مش هنرش كتير، رشة خفيفة. وهاجي بالزعتر بتاعي وابتدي افركه كده فرك خفيف. احاول انزل منه. هو اخضر، لو ناشف كان هيبقى اسهل. انا مش محتاج ان انا احط كتير دلوقتي، لسبب لان انا هستعمل الزعتر وانا بخزن الطماطم بعد ما تخلص. فطبيعي كده كده هحتاج او يعني هحط كمية تانية مناسبة من الزعتر. هناخد الصينية بتاعتنا ونحطها في الفرن
على درجة حرارة أقل درجة حرارة ممكنة في الرف الأوسط، وهنسيبها من 3 ل4 ساعات حسب درجة النضج بتاعتها أو الجفاف بتاعتها. هنقدر نقرر إذا كان كده كفاية ولا نستمر شوية كمان. خليكم معايا ونتابع سوا تطورات الموقف. ده شكل الطماطم لسه مدخلينها الفرن حالا على الرف الأوسط زي ما قلت لحضراتكم، ودرجة الحرارة 140 درجة، مظبوط على أقل درجة حرارة ممكنة. ده شكل الطماطم بعد أول ساعة تقريبا من التسوية بتاعتها أو التجفيف. فات ساعتين تقريبا على الطماطم بتاعتنا في الفرن. نرجع كمان ساعة ونبص بصة كمان. في حاجات ابتدت تستوي هنطلعها عشان خاطر مش عايزينها تنشف أكتر من اللازم، زي دي مثلا ودي. ده شكل الطماطم بعد ما فات عليها 4 ساعات تقريبا جوه الفرن. هطلعها واوريها لحضراتكم في شكلها النهائي ان شاء الله على عجالة عشان حضراتكم بس تبقوا معايا في الصورة. ده شكل الصوص بتاع الطماطم اللي عملت معاه تومية، يعني فص توم وشوية زعتر وشوية ملح وشوية فلفل، وسبته على النار 10 دقايق او 5 دقايق تقريبا، 5 دقايق اتسبك بالمنظر ده. ونويت ان شاء الله استعمله مع مكرونة، هيبقى ان شاء الله حلو وجميل باذن الله. وده شكل الطماطم بتاعتنا بعد ما تم تجفيفها في الفرن لمدة 4 ساعات ونص. اخدت معايا 4 ساعات ونص تقريبا، وده نتيجة ان هي فعلا الطماطم فيها لحم كتير. هبتدي سريعا اعبيها في البرطمان ده. هاخد الطماطم وابتدي انزلها في البرطمان واحدة واحدة. هحط بعض اعواد الزعتر الاخضر، ده بينكهها كويس جدا وهي في البرطمان. وهكمل وارص تاني. وكل طبقة هحط معاها بعض عيدان الزعتر الأخضر. هكمل كله وارجع لحضراتكم. أنا كده خلصت الكمية بتاعتي، حطيتها في البرطمان. هحط دلوقتي زيت زيتون عليها، بحيث انه يغطي الكمية كلها. ده شكل الطماطم بتاعتنا بعد ما حطيناها في البرطمان، وحطينا معاها عيدان من الزعتر الاخضر، وكمان حطينا معاها زيت زيتون. زيت الزيتون ده هياخد من النكهة بتاعت الطماطم والزعتر، فنقدر نستعمله في اي وصفات او اي اكلات احنا محتاجين نستعمله فيها. هيبقى جميل جدا. ده شكل المنتج النهائي. هنقفل البرطمان وبنشيله في التلاجة محكم الغلق. ودايما نحرص ان يكون الطماطم متغطية بزيت الزيتون عشان خاطر ما يحصلهاش اي تلوث جوه التلاجة. ده اقتراح التقديم او احد اقتراحات التقديم بتاعة الطماطم المجففة بعد ما خلصناها وطلعت من الفرن. انا خدت قطعتين وقطعتهم وحطيتهم على مكرونة عاملها مسلوقة، وحطت عليها زبدة وحاطط عليها جبنة بارميزان. والصوص بتاع الطماطم ده اللي هو قلب الطماطم اللي كنا طلعناه في الاول وقلت لحضراتكم انه مش هرميه، هستفيد بيه. حطيت عليه زعتر وفص ثوم وشوية زيت زيتون وسبكته كده، وملح وفلفل طبعا. وده الشكل النهائي. ده مجرد اقتراح تقديم، ولكن زي ما قلت لحضراتكم الطماطم المجففة فيها ليها استخدامات كتير جدا. ممكن حضراتكم تبدعوا وتبتكروا في الاستخدامات بتاعتها براحتكم. اشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة. تحياتنا لحضراتكم، سلام عليكم.